لازم تكون تخدم، c'est obligé. لازم تكون égale entre الراجل والمراة، moitié moitié. لو كان يخيروك بين انك تتزوج بوحده جزيريه ولا وحده قاوريه، شكون تخير؟ اه، خير جزائرية انا يا خويا. علاش؟ على خاطرش جزائرية مهما يصرى تريح بنت بلادك وتعاود تلقاها وتلقاك و c'est tes origines. ما كاش كيفاش دير معاك العفايس اللي ماشي ملاح. انا كانت عندي تجربه مع وحده تونسيه، الان 3 سنين مازال ما شفتش وليدي. قول للناس خيروا الجزائريه، تكونوا في اوروبا ولا في امريكا لازم تديها جزائريه. ما كاش كيفاش نروح للقوريه ولا، impossible. وشنو هي مواصفات الزوجة المستقبلية؟ الزوجة المستقبلية لازم تكون لاتيا بدارها، متهليه في راجلها، c'est le plus important. Après لازم تكون تخدم، c'est obligé. لازم تكون égale entre الراجل والمراة، moitié moitié، النص بالنص. ما كاش هادي تريحي في الدار وانا نخدم عليه.